رانا القلب تاع القصبة. اسمي فاطمة وزقان، وزيد الشيء اللي راني واسيتو خاطر نط في فاميليا وطنية. مالا الشيء هذا اللي جز فيه واللي عملته المكتوب تاعي اللي رفدت مليح. Mon père était Saïd Ouzgan. Mon oncle était Amar Ouzgan. وديك الفاميليا هذيك هجرت. علاش؟ خاطر كي دخلوا النصارى نحاو لهم الرزق تاعهم الكل، وكاين الحق اللي قتلوا نصب القبيلة كل قتلوها. هادوك اللي قعدوا واسمهم آيت الحسن. هذيك القبيلة جات للمدينة، نحنا وحدنا تربينا في القصبة، ولينا متقدمين. خاطر كان مقابل هنايا الدار. بابا يماه ولا تديرلو الحوانت، وإلا عمي لا، عمي قعد في les PTT وبدا ادخل في syndicat، من ال syndicat اطلع وكبر مع يماه نهار كامل وهما يتفاهموا كيفاش تاريخ. عمي اللي كان في اسمه في ال parti communiste عطاولو واسمو لامر باللي يطبقوا ال programme تاع فرنسا. يقول عمانا لا انا نطبق تاعنا ماشي تاعكم. مالا 3 شهور وهما موراه، يلي ما قبلش اقطع منهم. كي قطع منهم هاي بدات الثورة. هذه تاع الجبل وين ننسى، مانيش عارفه خاطر مول الفيلم ما يوصلش تصاور، وين ننسى حبوا يصوروا. وحنايا حق في البداية ما عندناش تصاور، وهذه هي خرجت. انا كنت مع FLN. Pourquoi نسى ما كاش اللي كانت ما وصلش الثورة الكل، بقاو هذوك اللي نشدوا الحبس. مالا نادوق مع هذوك اللي كنت وسيط اليد من بعد الثورة. mais بصح في الثورة ما كاش راجل اللي شدوه disparu، وما تكونش يا اختو ياك اللي ترفد دير اتصال، فهمتي، ولا بنتو. علاش النصارى ما كانوش يواسيو، ما وصلوش بالهم بلي حتى النساء كانوا يتمشاو وكانوا يتصلوا. حتى نهار اللي بداو يحطوا القنبلات اللي باش فاقوا بلي كاين النساء راهم يناضلوا مع الرجال. انا كان عندي الزهر خاطر كنت مسؤولة وعمي كان مسؤول، كنت نعرف شوية داخلية تاع الثورة هذه. جاب ربي انا رحت مع في موريتانيا وين كنت مسؤولة. مالا يقولوا لي موليا ردي بالك الحبس. وحنا كنا كنا 4 بنات، هذه مور هذه محسوب اللي تروح تموت ولا يشدوها، الاخرى تاخذ الغولي. هذه هي. هو عمي راهو بدا يخدم، نهار اللي بدات الحالة سخنت يجي يتخبى عندي، نهار اللي جات la grève راجل شدوه، كي شدوه راجل عمي كان مخبي، ومن بعد نتنظم باش ناخذ انا المطاع تاع راجلي اللي كان في ذاك الوقت ال contact تاع l'UGCA، l'UGTA، la zone وال maquis. همالا صبت روحي تماك الحق واجدة وزيد مربيه لداك الشيء. 5 juillet وش بيك يجي في بالك بلي كنا كل هاجرين، الدنيا في الحباس، الدنيا في les camps، الفرحة هذيك 3 ايام وحنا في الزنقة نشطحو من الفرحة في الليل وفي النهار، حتى الحق بن بلا قال دوك يرحم والديكم لازم تدخلوا للدار، وما كان حتى واحد ما يحبس هذاك الشعب هذاك في الزنقة ديك الفرحة. حنايا نقول لك الحق ما كانش عندنا الشهوة تاع المسؤولية، خرجنا من الحباس نطمينا بيناتنا المجاهدات، الحق كل وحده وين كانت دخلت. الرجال كانوا يهبروا بصح لينا ما كانوش لاتين بينا ولا باش ما يقادروناش، ولا حنا كل وحده وين كانت، يعني ما التهاوش باش يواسوا les formations لدوك المجاهدات الكل، même هذوك les condamnés à mort كل ما كانش، بقى هذوك اللي كانوا الحق فايقين راحوا يقراو، mais ماشي بزاف كميشا برك. من قبل هذه لازم نقول لك بلي كانت ميزيريا، بلي كانوا متكاتفين بيناتهم، هذه تعاون هذه فهمتي، هذه تكاتف هذه، المهم ما كانوش، كانوا vraiment الحق في القاعة ما كاش. حقوق الإنسان ما كانش عليها الدور وما كانش عليها الكلام، بصح راني نشوف رانا ولينا، رانا باش نوليو 50 سنة للور، إن شاء الله نزيد نكافح مع هاد الجدد حتى إن شاء الله قبل ما نموت نخلي البلاد كيما الناس ماتت عليها، ياك اللي ماتت عليها غير على النيف، ماتت عليها اللي باش تكون حرة، اللي باش ما تكونش عليها سيطرة.